مفيش حد ممكن ينكر ان حليب الام مثالي جدا للطفل، لانه بيحميه من الالتهابات والامراض، بيبني علاقه قويه جدا بين الام وبين الطفل. وكل ما طالت مده الرضاعه الطبيعيه طالت الحمايه وزادت الفوائد. لكن مع الرضاعة الطبيعية الست دايما بتعاني من تشققات الحلم، وبيبقى عندها أعراض زي الألم، تشققات، أحيانا بيبقى فيه قشور وممكن ينزل دم أو حتى صديد. الأمر ده اللي ممكن يخلي الست تمتنع عن الرضاعة الطبيعية خوفا من الألم والتعب. النهاردة هنتكلم عن إيه هي الأسباب والأعراض وطرق العلاج لتشققات الحلمة مع الرضاعة الطبيعية. أنا عمرو أبو بكر وأنت بتتفرج على من جوه الصيدلية، ويلا بينا نبدأ. ايه هي اهم اسباب تشققات الحلم؟ لو جينا نبص على اهم الاسباب هنلاقي ان اغلب الحالات بتيجي نتيجه تعلق الطفل الخاطئ بثدي الام لما بيمسك الحلمه بطريقه غلط اثناء الرضاعه. الامر ده بيؤدي لظهور التشققات، بيبدا فيها جروح، الرطوبه الزايده دي تاني اهم حاجه. الثدي بيكون مليان بالحليب بينزل منه على الحلمه وبتفضل موجوده عليه، لما الرطوبه دي بتزيد بتبدا تعمل برضه تشققات. ثالث حاجه معانا هو الاحتكاك المتكرر ممكن يؤدي الى تهيج الحلمه. احتكاك بقى بقطعه قماش من قميص مثلا او حماله صدر غير مناسبه، ممكن كل ده ان هو يسبب حساسيه للحلمه وممكن يخليها فيها تشققات او حتى نزيف. اعراض تشقق الحلمه زي ما اتكلمنا عليها في المقدمه بتعتمد شويه على السبب، وممكن الاعراض دي تصيب حلمه واحده وممكن تصيب الاثنين، وفي اغلب الاوقات الاعراض بتختلف من شخص لاخر. لكن الاكثر شيوعا واللي كل الناس متفق عليه هو الالم. ست بتحس بالم رهيب جدا جدا ممكن يخليها اصلا تفكر ان هي تسيب الرضاعه الطبيعيه تماما. تبدا الموضوع بحكه وتورم في الحلمه، بيليه الم شديد جدا في الثدي، بعد كده يبدا يحصل تشققات حوالين الحلمه. لما التشققات دي بتبقى موجوده بيحصل بعدها نزيف في الثدي، بيبدا ينزل دم. لما بيبقى فيه التهاب بتظهر كتل ونتوءات في الصدر. لو جت بكتيريا عملت انفكشن بترتفع درجه الحراره ويبدا يبقى فيه صديد. دي هي اعراض تشقق الحلمه. هنيجي دلوقتي نتكلم على العلاج. اهم حاجه في العلاج هو ان الست تتعلم ازاي ترضع ابنها او بنتها، تتعلم ازاي تخليه يبقى ماسك الهاله نفسها ما يبقاش ماسك الحلمه. يعني في طرق كتير ان هي بتجيب له الحلمه عند مناخيره فتخليه يفتح بقه على الاخر، فتروح حاطه الثدي كله جوه فهو يروح ماسك الهاله فما يمسكش الحلمه، ودي بتبقى اكتر حاجه بتجيب نتيجه وبتمنع تشققات الحمل. الحاجه الثانيه اللي عايز اقولها قبل ما اتكلم في العلاج انه لو فرضنا ان احنا عندنا الم وعندنا تعب، يبقى ست في عندك حاجه من الاثنين، يا اما تستخدمي حلمه صناعيه كده بتجيبيها من الصيدليه فدي بتخفف لك الالم شويه، ولو انت مش قادره قوي فممكن انت تعصري الثدي وتنزلي الحليب ده وهو يشربه في اي حاجه ببرونه بره. حتى لو مش قادره تعصري فانت ممكن تستخدمي الماشين اللي هي بتشفط الحليب، لكن ابدا اوعي تتخلي على موضوع الرضاعه، لان انت لما بتبطلي ده بيقلل الحليب اللي موجود في الثدي. لو انت بتعالجي الموضوع ممكن تستخدمي او تاخدي العلاج من الثدي، لما تعالجيه تستخدمي تاني وتبدلي ما بينهم. العلاج اللي موجود من البيت ايه ممكن استخدمه قبل ما اروح للصيدليه؟ اول حاجه زي عندنا زيت الزيتون، عندنا الجليسرين. ممكن اجيب زيت الزيتون وده متوفر في كل البيوت، اجيب زيت الزيتون وابدا احطها على الحلمه وابدا احرك بشكل دائري عليها كده، اعمل لها مساج. زيت الزيتون من اكتر الحاجات اللي بتجيب فوائد حلوه جدا. الشاي اللي موجود في البيت ممكن بعد ما اشربه ممكن اعمل كمادات شاي، كمادات دافيه من الشاي، وبعدها اعمل كمادات بارده. ده بيعمل مفعول حلو جدا ان هو يقلل الالتهاب بشكل كبير جدا. في حاجه كمان مهمه جدا الست ممكن تعملها اللي هو اصلا تستخدم حليب الثدي كعلاج للتشققات، لان حليب الثدي اصلا سبحان الله مليان بالمضادات الحيويه ومليان بالحاجات اللي بتساعد على التئام التشققات والجروح. الست ممكن تجيب منها نقطتين 3 وتبدا تدهن بعد كل رضعه على الحلمه، بعد كده تنشفها. ده بيبقى ليه دور فعال جدا ان هو يقلل من تشققات الحلمه. في سؤال هنا كتير من الناس ممكن تساله، هل ممكن ارضع ابني او بنتي حتى لو في دم بينزل؟ لو ما فيش صديد بينزل والدم ده بينزل من التشققات وانت قادره تستحملي الالم فما فيش مشكله، الدم ده مش هيأثر على الرضاعه او مش هيأثر على ابنك، فما عندناش فيه مشكله. دلوقتي كده بقى مع السؤال المهم وهو اشتري ايه من الصيدليه عشان يديني نتيجه سريعه جدا
انا جربت زيت الزيتون والحاجات دي ما جابتش نتيجه. هقول لكم الفكره في العلاج في كل المنتجات اللي متوفره في السوق انها بتعتمد على انها تكون فيها حاجه مرطبه وحاجات تساعد على الالتئام زي ما احنا شرحنا في اول الفيديو. اشهر الانواع اللي موجوده 3 حاجات هنبدا نتكلم عنهم. اول حاجه فيهم هي البالمرز، وده من زمان جدا وكل الستات تقريبا تعرفه. هو ما فيهوش اختراع تقريبا، هو بيحتوي على خلاصه زبده الكاكاو وبيحتوي على فيتامين B5. فيتامين B5 دوره ان هو بيساعد على الالتئام، وزبده الكاكاو بتساعد على الترطيب. النوع الثاني هو المستلا كريم الرضاعة، وده بيكون غني بالزيوت النباتية، بيحتوي على زيت الزيتون وكمان بيحتوي على فيتامين إي. كلنا عارفين ان هو بيساعد في الترطيب وبيساعد على إعادة تكوين الخلايا، فبيساعد على الالتئام. ميزته ان هو ملهوش ريحة ومش بيلزق على الهدوم، وان هو آمن على الرضاعة، ما فيهوش مشكلة، الست مش محتاجة تمسحه لما تيجي ترضع ابنها. الأنواع اللي فوق دي اللي احنا اتكلمنا عليها بتستخدم في حالة الالتهابات الخفيفة، لكن لو لا قدر الله في تقرحات او الدم عندها هنحتاج ان احنا نستخدم معاها مضاد حيوي. ممكن نستخدم حاجه زي الكيناكوم او الفيوسيكور، او حتى ممكن نستخدم كريم الميبو. لكن المشكله زي ما كلكم عارفين الميبو ريحته صعبه جدا وكمان سعره غالي، والمضاد الحيوي مش امن مع الرضاعه، لازم الست تمسحه كويس قبل ما تيجي ترضع البيبي. وهنا بيجي النوع الثالث اللي بيعتبر مميز جدا وهو اسمه مالتي مام. بيجي منه بالم، ودي حاجه زي الكريم كده بس تقيله، بتبقى غنيه بالزيوت ومعاها شمع العسل. شمع العسل ده مرطب حلو جدا. النوع الثاني هو عباره عن مالتي مام كومبريس، عباره عن كمادات كده، وده بصراحه اكتشاف جميل جدا جدا. ليه بقى؟ لانه اولا بيتكون من ماده اسمها 2QR كومبلكس. الماده دي امنه تماما. ليه؟ لان هي بتستخلص من النباتات وبتشتغل بطريقتين. اول حاجه بتشتغل كمضاد للبكتيريا، انها تمنع البكتيريا انها تلزق على الخليه وبكده تمنع تكاثر البكتيريا، فهي بتشتغل كبروتكشن كحمايه. والطريقه الثانيه انها تساعد خلايا الجلد على الالتئام بشكل سريع جدا. وبالشكل ده تكون قدرت تجمع بين اهم 3 حاجات: الترطيب موجود فيها شمع العسل والزيوت الطبيعيه، الالتئام ومضاد البكتيريا، وده بدور ال 2QR كومبلكس. وممكن تقول انها بتحمي من العدوى كمان، لانها بتحمي باللزقه، وكمان امنه جدا على الرضاعه، والست مش محتاجه انها تغسل قبل ما ترضع البيبي. الكمادات بقى بصراحه تاثيرها حلو جدا وسريع جدا. الكمادات بتيجي عليها جل من بره كده مكثف. الست بتستخدمها امتى؟ بتستخدمها لما تكون الحلمه على اخرها، فالست بتيجي تغسل ايديها كويس جدا، وبعد كده بتجيب الكماده دي اللي مليانه الجل وبتبدا تحطها على الحلمه وتسيبها ما بين 10 دقائق لحد ساعه. وممكن الموضوع يتكرر مرتين في اليوم لو كان الوضع صعب جدا وكان فيه تشققات كبيره جدا ودم. هتلاقي الموضوع اتغير تماما وهتلاقوا النتيجه هايله جدا. لو جينا نلخص الموضوع النهارده عشان الناس تطلع بحاجه سهله وبسيطه كده، تشققات الحلمه بتحصل لاسباب كتير، منها التغيرات اللي بتحصل في الثدي، منها الرضاعه الغلط، منها الرطوبه، ومنها الاحتكاك. الاعراض بتكون ورم، حكه، ونزول دم، واحيانا صديد، وممكن يبقى فيه التهاب فبيحصل ورم واحمرار. العلاج ممكن تعالج من البيت، تحط زيت زيتون او تحط جليسرين وتبدا تدهن او تعمل كمادات شاي، كل ده بيقلل الالتهاب. هتطلع تروح الصيدليه تجيب حاجه، لازم نستخدم حاجه مع الرضاعه الطبيعيه عشان تضمن ان ما يحصلش الموضوع از بروتكشن. نستخدم ايه؟ عندنا 3 حاجات حلوين جدا جدا. اول حاجه ممكن تستخدم البالمرز، وده كلنا عارفينه. ثاني حاجه ممكن تستخدم المستلا، وثالث حاجه اللي انا عندي قناعه كبيره جدا ان هو كويس جدا لان انا جربته في اكتر من برودكت كان حلو جدا، اللي هو المالتي مام البالم ده، لانه هو فيه زي ما احنا قلنا 2QR كومبلكس، وده جايه من حاجه نباتيه فسيف تماما ما فيهاش اي مشاكل وملوش ريحه، وكمان بيشتغل ان هو يقلل الالتهاب ويمنع العدوى وكمان يساعد في الالتئام. فكأنك بتشتري 3 انواع كريمات او 3 انواع حاجات مع بعض. وفي النوع الاخير اللي احنا اتكلمنا عليه اللي هي المالتي مام كومبلكس، ودي حاجات كده زي كمادات بتتحط على الثدي لما يكون الثدي جايب اخره او يكون الحلمه جايبه اخرها، فبتجيب نتيجه على طول في خلال يوم واحد بالكتير. دمتم وطابت ايامكم وشكرا جزيلا، واشوفكم على خير في حلقه جايه من جوه الصيدليه. باي باي.